الاجراء اللي خداتو ادارة الشركة اللي هو عقود عمل. تفاجئنا البارح بواحد العقود عمل اللي هي مبهمة، والغريب في الامر انها باللغة الفرنسية، والاكثر من هذا ان هذه العقود عمل كيلزموا العامل والمستخدم ان يوقعها بدون ما يطالع عليها. هذا التصرف هذا حنا كنرفضوه جملة وتفصيلا، وحنا ما كاينش حتى شي حد من الاخوان والاخوات اللي غادي يوقع هذا العقد ديال العمل. دازت علينا بزاف ديال الممارسات مع الشركة السابقة، ما بغيناش هذه الممارسات اليوم تولي تتكرر. لهذا الكتابة الاقليمية ديال الاتحاد العام للشغالين بفاس دعت هذا اللقاء التواصل مع القواعد ديالها باش توضح ان المكتب النقابي المحلي والكتابة الاقليمية ديال الاتحاد العام للشغالين فهي مع شغيلات قطاع النقل الحضري قلبا وقالبا، وابدا ما يفرضوش ادارة الشركة ما غتفرض على حتى شي.